10 دقايق، انا 10 دقايق وماشي، ما بقى عندي شيء. يلا bye. قول يا رب، bye bye. بفخخوه ليصير شو ضد الافراد، ماشي؟ يعني شو بيعمل لك فيه هو هلا حوط؟ الجيش اللبناني عم بفكك عبوات ناسفة داخل البيوت على الحدود مع فلسطين المحتلة. هي الحدود مثل ما شايفين، هو عناصر الجيش. يعطيكم العافية. أكل. كيف عم يلعب معها؟ ولا شيء. يلا حمله. نحن على حدود فلسطين المحتلة. هات انزل من هون. هو صناديق الذخيرة للجيش الإسرائيلي. هذا الوطن هون، مش حمصور وجهك، okay؟ يعطيك ألف عافية.